الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو أحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك له، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبده ورسوله. بسم الله على نفسي وديني وأهلي ومالي وولدي.